السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم عالم لجينة. وصفة اليوم كيكة الريد فيلفيت او الكيكة الحمراء المخملية. كيكة ديالها كتجي رطبة وكتذوب في الفم مع كريمة الجبن الرائعة. يلا معايا نشوفوا المقادير. بالنسبة للمقادير غادي نحتاجو 260 غرام فرينة، 250 غرام سنيدة، 180 مليلتر حليب، 180 مليلتر زيت، 2 معالق كبار الروح ديال الفاني، 2 معالق كبار ديال الخل، 3 ديال البيضات اللي غنفرقوا لهم الصفر على البيض، 20 غرام ديال لابودغ ديال الكاكاو اللي ما تكونش كحله، 90 غرام ديال الزبده تكون من اصل حيواني، ملون احمر، ومعلقه صغيره ديال بيكربونات ديال الصودا. الا توفرات يكون من الاحسن، الا ما كانش يمكن لكم تعوضوها بالخميره الكيميائيه. اول حاجه نبداو بها ناخذ قياس ديال معلقه كبيره ديال الخل الابيض ونضيفوه على الحليب، نحركوه مزيان ونخليوه جانبا. ثاني حاجه نغربلو النواشف اللي هما الطحين، بودره الكاكاو وبيكربونات ديال الصودا. هاد العمليه غادي تخلي لينا الكيك ديالنا يجي مهوي اكثر. نخلطوا المكونات هكذا فاش نبغيو نضيفوه على خليط الكيك يجينا الدمج اسهل. نفرقوا صفار البيض على الابيض ونخليوه جانبا. دابا نبداو في تحضير خليط الكيك. في اناء نوضعوا الزبده اللي كنا ديجا خليناها في حراره المطبخ باش تطلق راسها ونطربوها شويه. نضيفوا سكر سنيده ونكملوا التطراب. باش نحسوا بالزبده والسنيده اندمجوا مع بعضياتهم نضيفوا عليهم الزيت ونكملوا في عمليه الخلط. لحد الان كنا كندمجوا في المواد الدهنيه مع السكر. دابا مع اضافه البيض غادي نحاولوا نطربوا مزيان حتى نشوفوا بان الخليط بدا كياخذ واحد الكثافه وحبيبات السكر بدات كتذوب. بالنسبه للحلويات من الافضل ناخذ سنيده اللي عندها حبيبات رقيقه، هكذا غادي تذوب لنا اسرع. وانا مستمره في التطراب ضفت قبيصه ديال الملح وضفت معلقه ديال الخل الكبيره اللي بقات ليا. ضفت نصف كميه الحليب باش فاش نزيد اللون الاحمر يعطيني اللون ديالو الحقيقي. نبدا نضيف الملون الاحمر. بالنسبه للكميه كتبقى على حساب الملون اللي استعملته ودرجه التلوين ديالو. كنضيف بشويه بشويه حتى نوصل لدرجه اللون اللي بغيت. انا هنايا ضفت تقريبا قياس معلقه صغيره ديال الملون، يعني ما يعادل تقريبا 4 غرام. ما تنساوش بان باقي غادي نزيدو بودره الكاكاو اللي غادي يزيد يغمق ليها اللون شي شويه، وفي الطياب باقي غتزيد تغمق. نضيف نصف كميه ديال الخليط ديال النواشف
ونبدا كنخلط. هنايا ما خاصكمش تطربوا بزاف، حنايا غرضنا غير الطحين يتخلط لينا مع الخليط ديال الكيك. نضيف الكميه اللي بقات ديال الحليب، ومن بعد منها نضيف اللي بقى ليا من خليط ديال الدقيق، نخلط. من بعد ما خلطنا الكل نخليوه جانبا ونمشيو نطربوا البيض ديال البيض. صافي فاش كيوصل بياض البيض لهذا القوام كنحبسو تطراب، وغادي نبدا نخلط بياض البيض بشويه بشويه مع خليط الكيك بحركات من التحت للفوق، من التحت للفوق باش ما يهبط لنا شي بياض البيض. ضفت ما تبقى لي من بياض البيض ونستمر في التخلاط حتى يتجانسوا لي جميع المكونات. نبدا ندهن المول ديالي بالزبده باش نضمن بان الكيك ما يثقليش. فرشت له من التحت بابي سولفاريزي. بالنسبه لكم نتوما الا كان المول ديالكم كيلصق من الافضل حتى نتوما ما تفرشوه بابي سولفاريزي، سينو ندهنوه بالزبده وترشوه بالطحين. وبالنسبه لقطر المول اللي استعملت هو قطر ديال 20 سنتيم. كفكره فاش تبغيو تدهنوا المول ديالكم من الاحسن ديروا هاد الحركه هكذا، غادي يعاون الكيك ديالكم بانه يطلع اكثر. بالنسبه للطياب، وبما ان فراني كيسخن بزاف كنفضل نقسم الخليط على جوج هكذا، غادي نكون متاكده بان الكيك ما يتحرقش. صافي دابا غادي ندخلو الفران على درجه الحراره 170 باش يجيني الكيك الثاني في نفس السمك ديال الكيك الاول. حاولت نحط نفس الكميه في المول.
وتبقى لي واحد المقدار قليل من خليط الكيك. حاول نطيبو على شكل كاب كيك باش تستعملهم في التزيين. كيف ما كتشوفوا معايا الكيك كيجي رائع هشيش واسفنجي. صراحة من اروع وصفات الكيك اللي انا معتمدها. ندوزو دابا لتحضير كريمة الجبن. لتحضير كريمة الجبن غادي نحتاجو 250 مليلتر ديال الكريم فريش او القشدة الطرية، 300 غرام ديال الجبن. بالنسبة للجبن يمكن لكم تستعملوا الجبن اللي كيجي في العلب اللي اللون ديالها رمادي. انا هنا استعملت الجبن اللي كيتباع في المحلات التجارية الكبرى، كيتباع بالكيلو وكيجي على شكل ديال الطول. بالنسبة ليا كيجي عنده نفس اللذة ونفس القوام وكيبقى اقتصادي. غادي نحتاجو كذلك 100 غرام ديال السكر كلاصي وجوج معالق كبار ديال الروح د الفاني. في اناء نبدا نطرب القشده الطريه حتى تطلع وتولي متماسكه. حاولت ما نسرعش المراحل، نتمنى يكون كل شيء واضح ومفهوم. صافي فاش نحصل على هذا القوام نضيفو الجبن ونبدا كنطرب حتى ما يبقاوش عندي الحبيبات ديال الجبن. فاش تشوفوا الحبيبات ديال الجبن ما بقاوش زيدوا السكر كلاصي. صافي دابا بقى لينا نزيدو لافاني ونخلطو مزيان. صافي هذا هو القوام النهائي ديال الكريمه. دابا بقى لينا غير نغطوها شويه وندخلوها للثلاجه باش تشد لينا راسها. هنا الكيك ديالي برد، الكريمه كذلك حطيتها في جيب حلواني باش تعاوني في الخدمه. بالنسبه لكم لا ما كانش متوفر عندكم هذا الماتيريال يمكن لكم تخدموا داكشي اللي موجود عندكم. درت شويه ديال الكريمه فين شد ليا الطبقه التحتانيه ديال الكيك. كيف ما كتشوفوا كتجي هشيشه تخاف عليها فريمون تهرس. هاد الوصفه ديال الكيك ما كيحتاج يتسقى ومع ذلك كيجي معلق. نبدا ندير الطبقه الاولانيه ديال الكريمه على هذا الشكل.
ونبدا نقاد المستوى ديال الطبقة. وندير عليها الطبقة الثانية، ونحاول نقاد المستوى ديال الكيك باش ما يجيناش مايل. دابا مع الجو سخون الكريمه دغيا كتبدا كطلق راسها. من الاحسن فاش ديروا هاد المرحله تحاولوا تدخلوا الكيك ديالكم الثلاجه باش يشد راسو الا كان الجو سخون. نحاول نقاد الكريمه من الجوانب. صافي، ودابا غادي نبدا نغطي فيها. صافي، نستمر على هذا الشكل حتى نغطي الكاطو ديالي كامل. نخليكم مع الطريقه اللي غطيت وزينت بها الكيك. هنا حاولت نفرشت لي كاب كيك اللي وريتكم قبيله وزينت بهم الحواف ديال الكيك. هذا هو الشكل النهائي لطرطة الريد فيلفيت. نتمنى تكون الوصفة عجبتكم وتجربوها، وكذلك نتمنى تضغطوا على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. إلى اللقاء.